أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إن في السماوات والأرض في السماوات والأرض إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين. وفي خلقكم وما يبث من دابة من دابة آيات لقوم يوقنون. واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون. وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون. لقوم يعقلون.